سلام صحباتي، تنتمنى تكونوا مزيانين. اذا اليوم جيتكم une nouvelle vidéo. Si on parle les cheveux, ça veut dire que نقول لكم le parcours ديال les cheveux ديالي vu que راك لاحظتوها قطعت شعري récemment، ونقول لكم les différentes colorations اللي كنت درت les cheveux. كنت درت deux colorations، ونقول لكم زعما les avis positifs ديالي étant cheveux courts ou étant cheveux longs. اذا الى عجبتكم هاد الفيديو نزيدي با تكملوها معايا حتى الاخر. الوغ في هاد الكتيب عندي في هاد لاجوندا كتبت tout simplement les avis positifs étant كما قلت لكم cheveux courts ou longs. هكا الا كنتو باغيين تبدلوا لا كوب ديالكم ولا الا بغيتو تصبروها تكون عندكم اون ايدي. نعطيكم ليكسبيريونس ديالي تقدروا تستافدوا منها. الوغ قبل ما نقول لكم لي زافي بوزيتيف و نيجاتيف على شوفو كور ولا نقول لكم شنو درت لشعري. الوغ صافي 2 ans كان شعري ديما طويل، زعما ما عمري ما قطعته هكا قصير بحال دابا. غنخلي لكم واحد التصويره هنايا. هاد التصويره منين كنت صبغت اول صبغه عندي سيتي تاع مارون هكا كلير. كنت صبغتو غير هاد لا بارتي ماشي من لي راسين. كنت صبغتو فريمون عجباتني داك لا كولور بزاف، وفيما كانت تشوف شي واحد كانت تعجبو. الوغ فوالا لا فوتو. ابري بدات تهبط و جو مي سوي ديسيدي انكور اون فوا نصبغو بالصفر، ندير دي ميش بالصفر. سكيف نخلي لكم اون فوتو بيان سور باش تعرفوا علاش نهضر. كنت درت دي ميش فريمون قويين هكا وفريمون مقردين، زعما مقردين فريمون. ملي تكون لا كولور ديالك مارون وهما صفر، ملي تكونوا هما مقردين تو سامبلومون ملي تديرهم عند الكوافور ديك الساعه تيبدا يهبط لك شعرك وفريمون تتحس به مقرد. الوغ ما حملتوش، مي ان توكا تيبقى داك لو جون في شعرك زوين، مي تيعذبك. خصك تيدمو بزاف كل ساعه. الوغ فريمون داك لي ميش سواغ يكون شعرك واخا يكون شعرك رطب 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 غادي تكرد ومالنا على حالتنا. زعما جو سي با ديروا اون اوتر كولوراسيون ابار الصفر، لان الصفر تدوز من المارون للصفر راه كاينين واحد لي زيتاب بزاف. كيف انا ما عجبنيش وسيتي اون اكسبيريونس لي ما عجبتنيش دو. دابا ملي قلت لكم على لو باركور ديال لي كولوراسيون ديال الشعر غندوزو باش نقول لكم شنو عجبني ايطون كو دابا شعري قصير وشنو كان عجبني مي كان شعري طويل. الوغ تلاحظوا ديجا que منين بوستيت لكم لا فوتو فيسبوك بانني قطعت شعري ديجا طوال. انا زعما لافونتاج اللي عندي بانه الشعر دغيا طوال. جو في اسيي دو زومي. الوغ مشيت عند الكوافوره قلت ليها بغيت نحيد كاع لي ميش اللي عندي هنا لتحت. ميم سي تلاحظوا هنايا باقيين كيلكو ميش، مي الا جيت نقطعو باش ما يبقى حتى شي ماس في شعري غادي نحيدو كامل. قلت لها ديري لي اون كوب سوفاج سكي في ديغرادي من جميع النواحي. تلاحظوا هاد القصه هنايا قصيره، هاد اللي تحت منها طويله، ابري طول منها سكي في عندي ديغرادي على 3 نيفو. فريمون هاد لا كوب تعطي لواحد لو فوليوم للشعر. داكشي اللي كنت نقلب عليه انا، واحد لي في فوليومو تيبان بانك زعما راه شعرك قوي وهو شعرك ماشي قوي. هذه هي لا بتيت استوس. الوغ فوالا كما قلت لكم زعما دغيا تيجيني ساهل باش نغسلو. انا نقول لكم في هذا انا نبدا لكم بلي زافونتاج، زعما الحاجات الزوينين اللي عجبوني في شعري قصير. اذا منين تيكون عندي شعري قصير كما قلت لكم قطعته في هاد لاكوب ولا منفوخ ولا عنده بلوس دو ماس. هادي لو بروميير شونجمون اللي لاحظته من طويل لقصير. لاحظت بانه تيجيني بلو فيمينا، سما عنده واحد الانوثه، عنده واحد لو كوتي فيه الانوثه ابارامون. جو سي با كيما لاحظتوا يا دي ستار لا ماجوريتي قطعوا شعرهم قصير. انا ما عندي حتى شي علاقه معاهم، زعما قطعته لانه كان خصني نقطعو نحيد لي مش. وتتلاحظوا جو بونس كو سي لا مود دابا هي الشعر قصير. منين قطعته لاحظت بانني صغاريت واحد 3 زون ولا 2 زون. اصلا تنبان صغيره على لاج ديالي ابيتويل. دابا زدت صغاريت. الوغ الا بغيتو تنقصوا واحد العامين ولا 3 سنين قطعوا شعركم. منين تنغسلو ما بقيتش كاع تندوز عليه المشطه،
زعما ولا دغيا تيتفك ليا تياخد ليا موان دو برودوي لا ناحيه الشامبوان ولا السيروم. دي فوا ما تنديرلوش كاع ابري شامبوان سكيفي تنغسلو تنديرلو فوطه تنعس به. سما فوالا ما بقيتش تنتعذب معاه كما كان شعري طويل. ما بقاش عنده لي بوينت ابيمي كما تنعرفوا لا بيت نوار. الحاجه الخايبه عند البنات هما لي بوين نوار باسكو تيخيب كاع الشعر. داك لي بوين نوار تيسحاب لك بان الشعر كامل ابيمي. هما بحال الا مثلا داك الشجره دابا لوتون تعرفوا لوتون تنحيدو الوراق ديال الخريف ديال الشجر. تو سامبلومون سي با بو افوار و تو سامبلومون خصنا نحيدو لا داك الشعر داك الوراق اللي تكونوا قويين باش ينوضوا شي وحدين جديد. تو سامبلومون سي لا ميم شوز بشعرنا خصنا نحيدو الخايب باش ينوض زوين. زعما دي فوا با لا بين باش ندير لهم بروشين. في الصيف كنت تنعوم ونغسل تنطلقو تيجيني عادي زعما با لا بين باش نليسي لي شوفو. حتى دابا زعما سي با اوبليجي ما تليسيش كاع. كما قلت لكم هادو لي بوين بوزيتيف ديال لي شوفو كور ونمشي لي بوين بوزيتيف ايطون كو شوفو لا. كما قلت لكم كان شعري طويل بحال هكا مي قطعت لي بحال هكا بكيت. الوغ في لي شوفو لا مثلا ها هو البرد جاي. مثلا انا تعجبني نلبس كوميم دي ديكولتي في البرد افيك اون ايشارب ولا سون ايشارب. مي كان شعري طويل كنت تنغطي تنستعمل شعري ايطون كو ايشارب زعما تندليه هكا و فريمون تيغطي لي هاد لابارتي هادي ما تنبانش بانني عندي داك الكبوت ديكولتي. هذا لو بوين بوزيتيف الاولاني. الوغ سي بلو غلامور سي بلو فيمينان حتى هو عنده ان كوتي فيمينان واخا قلت لكم شعر قصير حتى هو. مي قليل البنات باش تلقاهم في الزنقه عندهم الشعر طويل وعنده ديك لا ماس ديال ديك لا كرينيير دو ليون داك السبع عنده داك الشعر داير به كيف سي لا ميم شوز تتلعب به كيما بغيتي تتحكم به تتحس براسك. قليل فاش عند البنات هكا. وهذا هو الميساج اللي بغيت نوصل لكم. منين قطعت الشعر حتى لدابا حسيت بان هاد الشعر هكا ما تيجينيش مع كاع لي تونو. كاينين دي تونو بعض المرات تنبقى نبدل جوج ثلاثه المرات اربعه المرات تو سامبلومون لان الشعر ما تيجينيش مع لا تونو. ما كانش عندي هذا المشكل قبل ما كان عندي الشعر عادي. سا مديرونج هكا باش نبقى نبدل كل ساعه تو سامبلومون حيت ما تيجينيش مع الشعر. والشعر طويل بيان سور راه تتعرفوا يمكنكم ديروا له شينيا يمكنكم ديروا اون تريس طفيره يمكنكم ديروا كوت شوفال. انا دابا عندي دو كوافور اما نطلقوا يا اما ندير له كوت شوفال. تنخلي هاد الشيء هابط. الوغ فوالا عندي دو كوافور اللي تنديرهم. الضفيره ما تجيني قصيره بزاف والشينيون بعد مرات تندير الشينيون الا دخلت للدار. الوغ فوالا لي بوين بوزيتيف ولي بوين نيجاتيف. الوغ الا قلتولي شنو تنفضل واش كور ولا طويل زعما سا ديبون il faut changer زعما ما بين الكور و الطويل. زعما ماشي ديما يكون طويل وماشي ديما يكون قصير مي دو بريفيرونس نقول بانه الشعر طويل الا كان هكا من فوق ما فيهش لي بوينت. جو بونس كو جو في بريفيري لو شوفو لون واخا لا مود دابا الشعر قصير مي لا مود الا كانت عندهم هما لا مود انا تنشوف داكشي اللي ترتاح فيه. دابا تندير ليه لي سوان كل نهار الحد الزيوت وداكشي ديال الثومه وداكشي باش هكا يولي شويه بحال بنادم. الوغ سي لا فان دو لا فيديو جيسبر كو ما نسيت والو. جيسبر ليكسبيريونس البسيطه ديالي تكون فاتكم شي حاجه. الا عندكم شي سؤال على لي كولوراسيون عندكم شي سؤال اي حاجه قولوها لي في لي كومونتير ولا خليو لي ان ميساج بريفي فيسبوك راه تنجاوب على تو لي كومونتير بيان سور. بوي فوالا بغيت نقول لكم بانني جي لونسي واحد لاباج ديال لي زاكسيسوار هنايا سوا في الرباط سوا في قنيطره لاني تنقرا في قنيطره. زعما غنخلي لكم السميه هنايا لتحت ولا لو لين في الباغ دانفو. هي سي اون باج اللي خاصه بلي زاكسيسوار لي كولي داك الكبار tout simplement لانه j'ai reçu beaucoup de questions par rapport
كارت انترناسيونال البنات يبغيو لي كولي مي ما تقدوش يجيبوهم. انا جي لونسي هاد لاباج باش نبقى ندير لكم نشريهم انا ونبيعهم لكم ابري اللي هو ما زايدش بزاف، ماكسيموم 10 دراهم، باش هكاك كلشي الا بغى لي كولي يمكنهم ياخذهم. و سي تو لا ليفريزون رباط لا وقنيطره فيكو انا تنقرا في قنيطره. بون نيزيتي با باش ديروا ان بتي تور هكا. و جو سي با باش نقول لكم بان لا باج راه ديالي انا ماشي ديال شي حد اخر. الوغ البنات سيتي جوست اونتر بارونتيز، بغيت نقول لكم جيسبر كو هاد لا فيديو تكون عجبتكم، تعطيو لكم اون ايدي. قولوا لي شنو اللي يحسن، واش شوفو كور ولا شوفو لا، انا شاكا سما عنده لا في ديالو بيرسونيل بوحدو. نيسيتي با ديمي لا فيديو بيان سور. و كونت ا موا نتلاقاكم في لا بروشين فيديو ان شاء الله. تهلاو في راسكم بحال ديما. باي باي.